اهلا بيك في عالم الشطرنج. النهارده هنتعلم ازاي نلعب شطرنج مع بعض. لو انت عمرك ما لعبت الشطرنج او لعبت قبل كده بس مش فاكر القواعد بتاعتها، يعني الفيديو ده هيعلمك كل حاجه. اول حاجه عايز اقولها، انسى بقى موضوع ان الشطرنج لعبه صعبه وان مستحيل تتعلمها وان لازم تبقى عبقري عشان تلعبها. انسى كل الكلام ده. الشطرنج لعبة عادية جدا، وطبعا عشان تبقى الأول على العالم لازم تكون خطير، بس برضو يعني في الكورة انت لو عايز تبقى الأول على العالم لازم تكون خطير. هي بس هي الشطرنج كده كأنك ممكن تعتبرها كأنك مثلا نازل تلعب كورة مع أصحابك. مش لازم تبقى أحسن واحد فيهم وتكسب على طول. عادي جدا إن أنت تخسر، وعادي جدا إن أنت تلعب وتنبسط من غير ما يكون في هدف. وعلى فكره الشطرنج لعبه لذيذه جدا، ومش لازم تقعد بقى بالساعات تلعبها وتقعد تفكر وتعمل لا، في حاجه اسمها فاست تشيس، دي بتتلعب في دقيقه. وفيها حاجة ممكن تلعب جيم 5 دقايق، وممكن تلعب جيم وانت واقف مستني الاوردر بتاعك. اي حاجة يعني، عادي جدا ممكن تعمل جيم بالوقت اللي انت عايزه مع الشخص اللي انت عايزه. فالموضوع بسيط، بس في نفس الوقت هو مش بسيط. يعني عشان ما اضحكش عليك. وعلى فكره انا جيمر، يعني بحب العب كول اوف ديوتي وبابجي وكل اللعب اللي ممكن تتخيلها. بس في نفس الوقت الشطرنج ليها حاجة تانية كده. يعني مش عارف، من أول ما ابتديت ألعبها جديا بقالي دلوقتي 3 سنين تقريبا، وهي الصراحة أحلى لعبة ممكن تتلعب بالنسبة لي طبعا. المهم نخش في الموضوع. الفيديو ده هيتقسم لأربع أجزاء. أول حاجة هتكلم على البورد والقطع، وازاي تنظم القطع بتاعتك، وازاي بتحرك القطع بتاعتك، وكل قطعة بكام نقطة. تاني حاجة هتكلم ازاي تهجم وازاي تدافع. تالت حاجة هتكلم على هدف اللعبة، واللي هو يعني في الاخر تشيك ميت او كش ملك. هنتكلم بتفاصيل اكتر في الموضوع ده. وبعد كده هنتكلم على الاوبننجز اللي هي البدايات، والميدل جيم اللي هو وانت بتلعب يعني في نص الجيم، والاندنج اللي هو النهاية بتاعت اللعبة. هو الجيم اوف تشيس متقسم لثلاث حاجات دول. ماشي. وهقول لك طبعا ازاي ما تقعش في كام فخ كده، كلنا وقعنا فيهم. فانا عايز انجزك علشان ايه؟ ما تتخضش يعني لما تلاعب واحد ويعمل لك تشيك ميت في حركتين ولا حاجه فتتضايق. يعني حلو قوي. نبتدي. الشطرنج عباره عن بورد 8 في 8. ال8 في 8 دول، وانت لو بتلعب طبعا اونلاين هو هينظم لك البورد لوحده. بس لو بتلعب على بورد حقيقيه لازم المربع الابيض يكون على يمينك. فهو هيكون على يمينك وهيكون على يمين اللي قدامك برضو. المربع الابيض لازم يكون على يمينك. ماشي. ده العدله بتاعه البورد. دي اول حاجه. في الحروف اللي هم دول. الحروف دول من A لغايه H، A B C D E F G H. وبعد كده في ارقام. لما بتيجي تقول انا عايز احرك العسكري ده مثلا، موقعه E2، ادي E وادي في الصف بتاع 2. لما تيجي تحركه هنا مثلا هيبقى E4. هو راح من E2 ل E4. فدي اسامي المربعات. نتكلم على القطع بقى. العساكر دايما بيبقوا في تاني صف وسابع صف. العساكر سهلة. الطابية او اللي هي الروك، الطابية دايما هتبقى في الجناب، اهي واهي اهي واهي. بعديه الحصان. الحصان اهو اللي هو النايت. الاسامي بالانجلش غير بالعربي، فانا هحاول ان انا اقول الاتنين، بس لازم تكون على الاقل عارفهم بالانجلش عشان لما تلعب مع ناس بره مصر تكون فاهم الاسامي دي معناها ايه. او برضو الكتب هتلاقي فيها ان هما بيتكلموا بالانجلش. معظم الكتب يعني هتلاقيها ان هي بالانجلش، فلازم تكون عارف على الاقل ان ده اسمه نايت، ده حصان. ان الطابية اسمها روك. ان الفيل، ده الفيل اللي هو بيجي جنب الحصان، ده اسمه بيشوب. بعد كده الوزير والملك. الوزير والملك جنب بعض، ماشي. بس الوزير الابيض على المربع الابيض، والوزير الاسود على المربع الاسود. الوزير بالانجلش اسمه كوين اللي هو الملكة، بس احنا بنسميه وزير. والملك بعد كده بيجي جنب الوزير، ودي اهم قطعة عندنا اصلا، عشان لو الملك مات يبقى اللعبة خلصت. دلوقتي هنعرف بقى كل قطعة بكام نقطة. اول حاجة العسكري. العسكري بنقطة واحدة.
والعسكري اول خطوة بس ليه في اي وقت في الجيم، بس اول خطوة ليه ان هو ممكن يمشي يا خطوة قدام يا خطوتين قدام. يبقى كده العسكري اول خطوة بس ممكن يمشي خطوتين، بعد كده لازم يمشي خطوة واحدة فقط. والعسكري الحاجة الوحيدة اللي هي مش بتمشي لورا، هي بس بتمشي لقدام. افتكر دايما العسكري هيمشي لقدام، واوعى تستقل بالعسكري عشان هو بنقطة يعني، علشان العسكري ده لو وصل لاخر البورد هيبقى وزير. ممكن يكون عندك وزيرين، لو انت وزيرك ما اتاكلش وصلت عسكري للبورد هيبقى عندك وزيرين. ولو بتلعب اونلاين ممكن توصل كل العساكر يبقوا وزراء. ف ما تسألش بالعسكري، يعني كل عسكري برضو مهم. العسكري بيمشي لقدام زي ما قلنا، بس بياكل بالورب كده او كده. ده العسكري ما بياكلش لقدام، يبقى العسكري بيمشي قدام وبياكل بالورب. لغايه دلوقتي الموضوع بسيط وحلو. نيجي بقى للحصان والفيل. الفيل بسيطه، بيمشي بالورب. يعني ايه بيمشي بالورب؟ يعني هو الفيل الاسود هيفضل على المربع الاسود، عايز يمشي كده قدام او ورا من حقه. والفيل الابيض هيفضل برضو ممكن يمشي في اي اتجاه. في الابيض ممكن الفيل ده يمشي كده او يمشي كده. حلو قوي. ده بالنسبة للفيل. الحصان بقى الحاجة الوحيدة اللي ممكن تنط فوق القطعة. يعني الفيل لو قدامه حاجة هنا مثلا ما ينفعش يتحرك، ده ما ينفعش يتحرك، او ده كده برضو ما ينفعش يتحرك. ماشي. بس الحصان هو كان جوه مزنوق جوه وينط عادي جدا. الحصان بيمشي على حرف ال. ماشي. يا 3 خطوات خطوة، يا 3 خطوات خطوة خطوة، يا اهي. دي كل الاحتمالات اللي ممكن الحصان ده يمشيها. الفيل والحصان ب3 نقط. الطابية بقى، الطابية دي ب5 نقط. هنفتكرها ازاي؟ ان هي في الكورنر فهي بتمشي كده فقط. يعني دي تمشي كده او تمشي كده. طب دي تمشي كده او تمشي كده برضو. وبرضو لو الطابية قدامها حاجة ما ينفعش تمشي، دي مهمة جدا. هو الحصان بس اللي ممكن ينط فوق القطعة التانية. الوزير بقى او الكوين، الوزير ده بيتعامل معاملة الفيل والطابية في نفس الوقت. ازاي بقى؟ الوزير ممكن يمشي كده في الاتجاه ده، ده كده زي الطابية، او كده ده كده زي الطابية برضو، وده كده زي الطابية، وده كده ممكن يقف في اي واحدة من دول هو عايزه. وازاي بقى زي الفيل؟ ممكن يمشي كده او ممكن يمشي كده، وبياكل كده برضو. الوزير ب9 نقط. طبعا عايزين نحمي الوزير ده لغاية اخر ثانية. نيجي بقى الملك. الملك بيتحرك في اي اتجاه هو عايزه، مربع واحد بس. يعني الملك ده ممكن يمشي كده او كده او كده، بيمشي وياكل كده برضو، بس مربع واحد بس. في قاعدة لازم اقولها لك برضو اللي هي الكاسلينج. كاسل. ايه الكاسلينج ده بقى؟ الكاسل ده ان انت لما يكون عندك المنظر ده، عندك الملك والطابية بتاعتك سواء كان في الناحية دي او الناحية دي، لو اللي بينهم فاضي يبقى انت ممكن تعمل حاجة اسمها كاسل. بتجيب الملك في الخانة دي وبتجيب الطابية جنبه الناحية التانية. يعني الملك بيمشي خطوتين والطابية بتيجي جنبه على الناحية على شماله مثلا، والناحية التانية بيحصل نفس الموضوع، بتجيبه شمال خطوتين والطابية بتيجي على يمينه. نجرب كده. ده كده كاسل. ليه بقى بنعمل الكاسل ده؟ دلوقتي انت لو ما عملتش الكاسل الملك بتاعك هيبقى في نص البورد، فممكن اي حد يهجم عليه. لكن انت بص، دلوقتي هو بقى في كورنر، وربطت الطابية دي بالوزير، ولو مفيش دول يبقى ال3 دول مربوطين ببعض، يبقى انت كده مأمن نفسك جامد قوي. طيب دلوقتي الشاس دي عبارة عن ان هي معارك صغيرة، ويا بتكسب يا بتخسر في الاخر. فانا عايز اوريك ازاي تكسب المعارك الصغيرة دي، علشان الاحتمالات الاكبر ان انت ممكن تكسب الجيم لو كسبت المعارك. دايما تفكر مثلا ان الوزير بتاعك بيبص على العسكري ده، بس مين بيحميه؟ الطابية دي. فلو انت اكلت العسكري ده الوزير بتاعك هيتاكل، فانت هتبقى خسران لو دخلت المعركة دي.
عشان انت هتخسر 9 نقط وهتكسب نقطة واحدة بس. نيجي المثل تاني. لو الفيل ده بيبص على الحصان ده واكلته، الحصان ده محمي بالفيل الاسود، يعني انت هتكسب 3 نقط بس وهتخسر 3 نقط برضه، فدي معركة تعادل يعني. تمام. في الاول لازم تفكر بالمنطق ده. طيب مثلا لو انت عايز تهجم، ممكن تحط الطابية بتاعتك قدام الوزير بتاعه. هو لو اكل الطابية بتاعتك هتاكله الوزير، عشان انت الطابية محمية بالطابية التانية، يبقى هو اللي لازم يجري منك بقى. طب دلوقتي الوزير باصص على الحصان ده، هل الوزير ممكن ياكل الحصان؟ مستحيل طبعا، عشان الحصان ده محمي بالعسكري ده بقى. اخر حاجة، لو الطابية دي بتهجم على الوزير بتاعنا، هل نخاف ونجري؟ هنا بقى لو لاحظت ان الطابية دي مش محمية بحاجة اصلا، فانت عادي انت ممكن تاكل الطابية. برضو لما بتكون بتلعب في الاول هتلاقي ان اللي قدامك ممكن يكون مبتدئ زيك، فممكن يعمل حركات عشوائية كده. فانت فكر، وكل القطع اللي هو بيضحي بيها يعني من الاخر. نيجي لتالت نقطة، واللي هي تشيك او تشيك ميت او كش ملك. في حاجة اسمها تشيك، ودي لما توجه اي قطعة على الملك. في الحالة دي يبقى انت لازم يا تحرك الملك، يا تحط حاجة من يعني عسكري او حصان او اي حاجة من القطع بتاعتك قدام الملك بتاعك، يا اما تاكل القطعة دي يا بالملك يا بقطعة تانية. بس لازم تتصرف، عشان لو مفيش حل من الثلاثة دول يبقى تشيك ميت، يبقى انت خسرت الجيم. طيب حاجة تانية بقى، نبص على الجيم ده. انت لو ده دور الملك دلوقتي، هل الملك يعرف يتحرك؟ لا. طب هل الملك عليه تشك؟ لا. يبقى في الحالة دي هيتحسب تعادل. انا عارف ان ممكن انت تكون مقطع اللي قدامك واكله كل حاجة ومظبط نفسك على الاخر، وتغلط الغلطة دي الوحيدة يحصل تعادل في الاخر. فخلي بالك قوي ان انت متقعش في اللقطة دي اسمها ستيل ميت. وفي كذا طريقة تانية ان انت تتعادل يعني، مش هي دي الطريقة بس، دي طريقة منهم. نخش بقى على نقطة الاوبننجز وازاي تفتتح اللعبة. دايما حاول تسيطر على المربعات اللي في النص، اللي هم الاربع مربعات دول. ليه؟ علشان دول يعني انت مثلا لو لعبت كده وهو مثلا عمل كده وانت قمت سيطرت على دول، يبقى انت ده ممكن تسيطر على دي وبتسيطر على الخانتين دول. فانت عندك 4 خانات في نص البورد بتوعك، اللي هيجي عندك هتاكله. فدايما حاول تسيطر على النص. واسرع طريقة ان انت تعمل كده ان انت تجيب العساكر دول زي ما انا عملت كده في النص في اول الجيم. بس طبعا الموضوع مش بالبساطة دي، عشان هو هيحاول يعمل كده برضه. فالجيم الاحتمال اكبر ان هو يمشي بالمنظر ده. الرد بتاعه هيبقى كده، هو عايز برضه يسيطر على المربعات اللي في النص. وحاول دايما ان انت تديفلوب البيسز. يعني ايه ديفلوبمنت بقى؟ الديفلوبمنت ده اللي هو انت بتقدم البيسز بتاعتك، بتخرجها بره. ليه؟ علشان هو يعني مثلا الفيل ده مزنوق، مش باصص على حاجة ومش بيهدد حد ومش بيهجم على حد. لكن الفيل ده بص بيهجم على دي وممكن يتحرك هنا، وبيهجم على دي وبيهجم على ده. عنده الرينج بتاعه اكبر. فانت دايما عايز ان انت تكبر الرينج بتاع البيسز بتاعتك او القطع بتاعتك. حاول ان انت ما تقعدش تجري. يعني هو يعمل لك كده فانت تيجي كده، فهو يعمل لك كده فانت تجري كده، فتفضل تجري وهو في الاخر عمال يقدم جيشه وعمال يظبط جيشه، وانت عمال تجري بنفس القطعة وما عملتش حاجة. يعني انت كل القطع بتاعتك ورا وما فيش حاجة. في نقطة كمان مهمة جدا اللي هي 4 moves checkmate. انت دلوقتي الاسود، تمام؟ هو لعب، انت لعبت، عايزين تهجموا على النص زي ما اتفقنا. بعد كده قام هو جه هنا. يا نهار ابيض، طبعا انت مش فاهم خطورة الموقف اللي احنا فيه دلوقتي. مثلا لو انت حاولت تهجم عليه كده، هو هيعمل ايه؟ تك يعمل لك تشيك، والدور اللي بعديه ياكل لك الطابية، وهيفضل بقى ايه، ياكل لك حتة حتة كده وواحدة واحدة، وانت مش هتعرف تعمل حاجة. فالسيناريو ده وحش جدا. ماشي،
هو لعب، انت لعبت، هو جه هنا، بعد كده انت حميت ده. الحصان، حركة الحصان دي حلوة جدا. ليه؟ علشان بتحمي العسكري ده، ما يعرفش ولا يجي ياكله ولا يعمل تشيك ولا يعمل زي المرة اللي فاتت. هيجيب الفيل بتاعه في سي 4. هو دلوقتي باصص على الخانة دي. المربع ده اضعف مربع في كل الجيش ده. ليه بقى؟ علشان الملك بس هو اللي بيحميه. دلوقتي انت مثلا هو عمل اللي هو عمله ده يعني، وبعد كده انت لعبت دي، يوم هو يجي هنا تك تشيك ميت، خلص الجيم، فور موف تشيك ميت. طيب نتفادى ده ازاي؟ نعمل هو هيهجم كده وانا عملت كده، هو جه هنا. انا ممكن ادافع بكذا طريقه، تمام. اول طريقه ان انا ممكن اجيب الوزير يا هنا يا هنا، تمام. طبعا هو لو اكل بالوزير انا هاكله بالوزير، بعد كده هو هياكل لي بالفيل، انا هياكل لي الوزير بالفيل وانا هاكل له الملك، يبقى هو اللي خسر 3 بوينتس. يبقى هو خسر فيل ووزير وانا خسرت وزير بس. في اوبشن تاني ان انا ساعتها ممكن اعمل الحركه دي. ليه؟ العسكري ده محمي اهو، هيجي ياكله، هاكله الوزير. حلو قوي، عملت الاوبننج بتاعك وكله تمام. في حاجه اسمها ميدل جيم. ميدل جيم دي اللي هو وسط بقى خلاص بعد الاوبننج. ده بيعتمد على تكتيك واستراتيجي. ونصيحه مني، العب شويه اونلاين مع ناس وهتتعلم تكتيك لوحدك. بعد ما تلعب وتخسر وتكسب وتعمل كل حاجه هتتعلم شويه من التاكتكس دي. بس في كتب بتعلمك التاكتكس دي، وفي الويب سايتس بتعلمك التاكتكس دي، وفيديوز، المصادر كتير. بس لازم الاول تلعب كتير علشان تكون فاهم هما بيقولوا ايه. نيجي بقى للاند جيم. الاند جيم واللي هي نهاية اللعبة دي من اهم الحاجات، علشان الفكرة كلها ان انت تكسب اصلا. زي ما بيقولك الكرة جوان، هي الشاس بقى في الاند جيم والتشيك ميت. انت ممكن تكون عامل جيم جميل وكسبت معارك وعملت كل حاجة، ويجي يعمل لك تشيك ميت، خلاص انت خسرت الجيم. الاند جيم انت ممكن تكسب بوزير وملك وليها طريقة، وممكن تكسب بطابية وملك وليها طريقة برضو. لو عايزين نعمل فيديوز تانية عن الموضوع ده اكتبوا لي في الكومنتس وانا هعملها لكم. وفي برضو ان انت ممكن يكون عندك وزيرين او طبيتين. وزيرين عشان انت وصلت عسكري، فاكر لما اتكلمنا عن الموضوع ده؟ فبرضو تكسب. فليها كذا طريقة، وممكن ان انت تقع في الفخ بتاع التعادل اللي احنا اتكلمنا عليه برضو. طيب ازاي بقى تتحسن في الشطرنج؟ انت دلوقتي عرفت كل البيزك رولز بتاعه الشطرنج. ازاي تتحسن؟ اولا العب كل يوم. chess.com نزلها على الموبايل او على اللابتوب او على اي حاجه انت بتلعب عليها يعني، والعب كام جيم. ابتدي الاول ب10 دقايق او اكتر عشان يكون عندك وقت تفكر وتفهم اللعبه اكتر. يعني في حاجه اسمها انالايز جيم، ان انت بتشوف الجيم بتاعك وبتشوف انت غلطت في ايه وعملت ايه وهو عمل ايه صح وعمل ايه ذكي جدا وانت عملت ايه بلاندر. البلاندر ده اللي هو انت بوظت الجيم يعني. وممكن تذاكر طبعا، يعني اخر حاجه ان انت ممكن تذاكر بقى كتب وكورسز وكل الحاجات دي حلوه. بس لازم تلعب الاول كتير لغايه لما تفهم اللعبه كويس قوي، وبعد كده ممكن تبص على مواضيع الكتب. وبرضو لو عندك كتاب فادك او مصدر فادك جدا في الشطرنج، بليز اكتبه تحت. وما تنسوش تعملوا سبسكرايب. وشكرا جدا واشوفكم في الفيديو الجاي.